الباطل. بشير؟ يا لطيف يا لطيف يا لطيف، خير مرت عمي شو صاير؟ عم بيقولوا المدافع عم تحترق. يبعت لي حمى على هالخبرية، شو هالمصايب اللي عم تنزل على راسنا؟ يا ربي دخيلك يا ربي جيرنا من الأعظم يا الله. يا رب. ايه وبعدين يا رجال؟ لا بعدين ولا قبلين، منا وفينا. معلوم منا وفينا، دود الخل منا وفيه. ما في غير المصايب عم تحل فوق راسنا. حصل خير، تعوا معي. يا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله يا جماعة، بالمال ولا بالعيال. الحمد لله. ابني ظافر. مرني يا أبي. من الليلة بتعاون عمك فارس. صار يا أبي. وأنا من بكرة رح جيب رجال قبضايات يحرسوا هالحارة ونشوف يا نحنا يا هالواطي اللي عم يعمل فينا هالعمايل. زينة العالي أبو ظافر. واوي؟ أمور عمي أبو ظافر. من بكره برضاي عليك بتجيب لي ورشة طينة وخشب وعجمي، بدي المضافة ترجع أحلى من أول، وحسابك عندي. أنا بأمرك عمي أبو ظافر. سكرتو أصيل لك واوي. بشير. أمور عمي. برضاي عليك أنت وخاطر بتعاونوا ظافر الليلة. منت علينا. يلا يا جماعة، حصل خير والحمد لله. يلا يا جماعة، يلا تصبحوا على خير. كل مين على بيته يا شباب. حسن تعال. شرف غالي شرف.